مين أكثر حدا غالي عليك بالدنيا؟ سد أذنيك. سديته سديته. أكثر حدا غالي علي الميمي. مين كمان؟ أبي الله يرحمه. ومين كمان؟ أخي الواوي كان غالي علي خيرات الله. وبعدهم؟ ورفقاتي تنكي تنكي بدر دراويش حرام قلبهم الله هدول الناس. وأنا؟ أنت سألتيني مين غالي عليك، ما سألتيني مين بتحب ومريحك بعيشتك. طيب مين بتحب ومخليك مرتاح بحياتك؟ فقاسة الناموس البخاخة كل رزقتي منها، وقبل ما انام ببخ البيت ما في ناموسة بتسترزق دايم. الله وكيلك مريحني خيرات الله بسترزق منها. عم تدلل علي نمس؟ ولك لا، شو عم تدلل عليك شبيك؟ عم نمزح. لك هلا وقت مزحك نمس، لا تطول. انت خليك ساكت وما تسمع شو عم نحكي. وين كنا؟ ما قلت لي امتى بدك تيجي تشوف جبال؟ مين جبال؟ اخي جبال. اسمه جبال؟ لو تشوفه دغري قلبك رح يحبه. إيه ان شاء الله ان شاء الله. عندك بيت نمس؟ يكا ملكك؟ إيه الحمد لله الحمد لله، الملك لله. ايه ملكي. عال بدي اقول لك شغله. ايه قولي قولي شو ما بدك، اطلبي اللي بدك اياه، اي شيء بدك اياه، بس لا تطلبي مصاري. بس شو المصاري؟ انا كنت متزوجة قبل. ايه مو مشكلة يعني، خلص المهم بكره ان شاء الله رح نتجوز نحن وهي. بس مو مرة واحدة. شو ها؟ مو مرة واحدة. لكن كم مرة؟ يا لطيف، 4 مرات. اسم النصيب. هيك اسم النصيب، 4 مرات اسم النصيب. لا تروحي، لا تنامي، بعز عليك. السلام عليكم. مع السلامة.